صح عيدكم، تعيدوا وتزيدوا العقبة لما تجي، وان شاء الله يا ربي يرفع علينا هذا الوباء. صح عيدكم وكل عام وانتم بخير، ان شاء الله نعيدوا بخير وعلى خير، وكل عام وانتم بخير ان شاء الله، يعطيكم الصحة. بمناسبة العيد، عيد الأضحى، يعني نقدم كل تحياتي وعيد مبروك إلى كل الأمة المسلمة بصفة عامة، وكل الشعب الجزائري بصفة خاصة. وإن شاء الله نجوزوه بالهنا والسعادة، وإن شاء الله ربي يرفع علينا الوباء هذا. وصحة عيدكم وكل عام وانتم بخير إن شاء الله. Souhaite à tous les musulmans عيد مبروك، عيد أضحى مبارك cette année-là. C'est vrai que cette année-là, on va passer dans un moment très difficile, exceptionnel avec ce Covid. نتمنى ان شاء الله الشفاء pour tous les malades et الرحمة pour tous les décès de cette pandémie. ان شاء الله عيد مبارك، وان شاء الله ربي يرفع علينا البلاء هذا. كما يقول لك on souhaite لكاع الشعب الجزائري premièrement ربي يسترنا من هذا الوباء، وان شاء الله عيد مبارك لكل الامة المسلمة وخاصة الشعب الجزائري. نتمنى عيد مبارك وعيد سعيد لكل الامة الجزائرية. صح عيدكم كل الأمة المسلمة والشعب الجزائري، ربي يحفظنا ويحفظكم إن شاء الله.